نقطة وهج تتلألأ مع كل نجوم، وبلسم شاف لكل قلب مكلوم. سمير الليل نمسح دمعة كل مهموم. نحن أصدقاء من لا صديق له. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. سي سلام، اهلا وسهلا، كي داير سيدي؟ لاباس عليك؟ الله يبارك فيك. كلشي بخير سي مصطفى؟ الحمد لله سي سلام، بارك الله الحمد فيك. لله كلشي بخير. سي سلام، انت بغيتي تفتح لنا قلبك هاد الليلة هادي باش نسمعوك. ماشي مصطفى. وحنا مستعدين ومتاهبين باش نسمعوك اخاي سلام. شكرا سي مصطفى. خويا سلام، شحال عندك دابا في العمر؟ انا عندي دابا 22 عام. 22 عام. منين بغيتي تبدا لنا قصتك نسمعوها؟ نبدا لكم من الطفولة ديالي. واخا خويا سلام. انا تكونت واحد من عائلة كتكون صغير من 5 الاشخاص، انا وثلاثة حنا وجوج خوت، الوالدة والاب ديالي الله يرحمه. المهم كبرنا عائلة زوينة. كنا الوالدة حنا من منطقة اسفي، الوالدة كتخدم في وزين الحوت، حنا معروفين بالوزينات تاع الحوت هنا في اسفي. والام ديالي والاب ديالي كان غير في طالب معاش وفين ما صلاح الله راه كيخدم كيجيب مع ديالو، هادشي فاش كنت عاقل عليه انا. المهم وصلت عندي 13 سنة توفى لي الوالد ديالي. كان الوالد كان حاكم الدار، حاكم كلشي، كان هو العنقود تاع الدار. كان مريض الوالد قبل ما يتوفى كان مريض او لا كانت شي؟ كان مريض، كان كيكمي كيف ودار ليه السرطان في المعدة ومرض ومات. ومحمد الوالد كان هو اللي مقابلنا حنا الدراري، كنا حنا تاع الدراري في الدار، كان هو اللي مقابلنا. كانت الوالدة مسكينه، كنا بعض الخطرات حنا الوالدة مع الوزينة تاع الشرطة، بعض الخطرات كنشوفوها من الحد لحد. نهار اللي كتكون فيه مريحه كتجي مسكينه مع ديك الجوج تاع الليل، كتعاود تمشي ثاني مسكينه مع ديك 6 الصباح ولا كتعاود ثاني بعض الخطرات. هي متحملة العبء خارج الدار وهو كاين في الدار. هو كاين في الدار. في ديك الوقت. هو اللي حيت كان ما كان كيخدم مرة في السوق، مرة كيمشي للمارشي، مرة كيمشي المهم للمرسى. هذه مسؤولية مشتركة بيناتهم، وما هي دايرة هي. المهم كانت الحياة غادية مزيانه. ملي توفى الوالد الله يرحمه، ديك الساعة انا معنا هو الصغير في الدار. 13 عام. كانت ديك 13 عام ديك الساعة. المهم. واللي كبر منك شحال كان عندهم؟ واحد في 2 3 سنين وواحد في 2 6 سنين. نمشيو شي 3 الخوت، انا هو الصغير فيهم. المهم ملي مات الوالد ما بقيتش لقيت اللي قابلني انا. كنت كنقرا حيت كنت خرجت هذيك الساعة من المدرسة وعاود رجعوني عاوتاني للمدرسة، حيت من صغري كنت شوية مداصر بزاف، داصر بلا قانون لواحد الدرجة. هما اصلا هما كانوا شنو طاقين ليا اللعب، تيعطوني اللي بغيت. فهمتي، كانوا بخير. المهم فاش مات الوالد انا ما بقيتش باغي نمشي كاع لديك المدرسة صافي. بقى كيبان ليا فاش ديك المدرسة كتبان ليا الزنقة زوينة، كيبان لي حيت دراري. ما كاين حتى شي حاجة زعما شي نظام تابعو، ديك الرقابة ديال الوالد اللي غادي يقدر يوجهك وداك الشيء ما لقيتيهاش. ما كاينش. الوالدة مسكينه كتفيق مع الصباح كتمشي للخدمة، ما كتجي حتى 12 الليل لوحدها مسكينه من الوزير اللي تجي. تحياتنا ما بعدا كاينش. شحال منهم مساكن كنعرفوهم بزاف ديال النساء ولا حتى الرجال اللي كيخدموا في المرصات بالليل مساكن باش كيصوروا داك الخبز ديالهم. كتجي مسكينه كتهز ديك الساعة. حنا الدراري كنا كاملين باقيين مريحين، باقي حتى شي واحد مخدم، كلشي باقي كيقرا، هي اللي هزت المسؤولية تاع الدار. الوالدة مسكينه خدامه في الرزق. المهم من بعد انا من خرجت من المدرسة عيات معايا، رجع من المدرسة، رجع معايا مسكينه الوالدة والو ما بغيتش نرجع للدار. خرجت للزنقه صافي، وليت تعلمت الدبله، دخلتني لواحد الصنعة ديال الزليج، كنت الجليج. الجليج. البلدي داك القديم، ماشي داك القديم. القديم تعلمت هذيك الحرفة وبقيت فيها مده طويلة. المهم تما فين غادي نتعلم البلية، اول ما غنتعلم البلية تعلمتها تما. تعرف وليت كنكمل كاع. علاش؟ شنو اللي خلاك وسط التعلام ديالك تمشي للبليه؟ حيت كنت كنشوف كلشي كان بحالي قدي، كلهم كانوا خدامين تما، كانوا متعلمين، كانوا كما نقول انا نقول بسيط، انا كيستغلوا الدراري الصغار. كانوا كيستغلوا الدراري الصغار كيستغلوا الدراري الصغار في الخدمة، كيخدموا بحال دروك. انا كنت كنخدم ب 250 ريال في النهار. واحد خدام هو المعلم راه كيشد كلشي، كيعطيك حتى 250 ريال في النهار، ويشري لك كاع الرو ويفطرك ويغديك فهمتي؟ كاسب معاها الحرفة زعما، وكاسب معاها حتى الحرفة زعما، كنت كاسب معاها حتى الحرفة، هو كاسب معاها حتى الحرفة في ديك الوقيته. هو كان العذاب، راك كنتي كتنوض مع 5 الصباح، كتجمع 5 الصباح كتسالي حتى 2 تاع النهار ولا 3 اللي كتسالي. واخ. والمهم كان شوية القضية مقرصه، تما الدراري كانوا صغار بزاف، وكان ما كاينش شي واحد اللي كيقول لك لا ما تكميش ولا لا ما ديرش ولا. وصافي تعاملنا الحشيش تما، صافي تعرفت على واحد الدري كان ولد السيكلو عندنا، ولد الحي اللي كنسكن فيه انا. وباه كان كي business، كان كيبيع الحشيش وكان كيدير داك الشيء. ولينا صافي تما غادي نولي ما كنتفارقوش، ما كنتفارقوش. وتعلمت هذيك الحشيش، تعلمت ولا كيجيو داك الحشيش كثير، ولينا كنخربقوا فيه، واحد الوقيته وليت كنتعلم نبيعو في الدريبه تما. وصافي ولات هذيك الولاد كتجي داك الحشيش كنبيعو كيجيني زوين، كنصور فلوس كثيرة بلا ما نمشي نضرب انا النايض مع 5 الصباح وغادي. ما بقاش كيبان لك داك التعلام وديك الحرفة وداك الجليج كاع ما بقى يبان لك. ما كاينش كيبان لي، ولا كيبان لي ديك العذاب اللي كنضربو انا كامل، كنوض مع 5 الصباح. انا اصلا في الليل كنت الحشيش بزاف، ما كنقدر كاع نفيق. ما تقدش تفيق، كدير تفيق. ما نقدش نفيق مع 5 الصباح. صافي وليت الوالدة مسكينه كتفيقني باش تمشي هي الخدمة، كتفيقني انا مع الصباح نوم، كتفطرني وتقول لي يلاه سير الخدمة. كنمشي انا زعما، كنمشي هي مسكينه، تمشي هي كتخرج من ورايا، ما هي كتخرج مع ديك الساعة. انا كنخرج مع 5، كتخرج كنرجع للدار عاوتاني نعس. الخوت كنت غالب فيهم ملي معاك كنت انا صغير وضعصر، وهما كانوا ضعيفين بزاف. عندي واحد الخوت خلق الله سبحانه من رزقهم واللي رباهم، عندي واحد جوج خوت. سبحان الله، كخرج لي شي واحد اخر فيهم بحالك، والوالدة مسكينه كورافي ربي. هما كانوا تسقاو من الوالد ديك الساعات كان. المهم قراو وتعلموا وبقاو دراوش، ودوك راه تبارك الله راهم تبارك الله الحمد لله. المهم ديك الوقيته صافي ولينا وليت ما بقيتش بغيت نمشي للخدمة، ولات مسكينه وهي عرفتني بلا راه كنت الحشيش، وعرفتني ورجعتني للخدمة، عيطت لذاك المعلم اللي كان معايا والو، صافي خرجت ليها من تما مشيت للزنقه صافي. وليت كندير، ولات كتجر، ما بقات مسكينه ما بقات ما تشد فيا، هذيك هي فاش غادي تخرج للزنقه غنولي كندير مخدرات، وليت ما بقيتش بنجي للدار في الليل، وليت الشراب، انا وليت عاوتاني كنمشي مع الشفاره، عاوتاني وليت كنتعلم السرقة في الليل للاسف. صافي كان داك الحي عندنا فيه الدراري ضعفين بزاف، جينا واحد الموقع في اسفي، اخي بلاصة كاينه في اسفي اللي المهم دازت هذيك الوقيته صافي خرجت للزنقه وليت كنتعاطى صافي هكذا. انا بقيت على ديك الحالة تقريبا 2012 شديت اول خطره في الحبس. 2012 شديت في الحبس اول خطره، غادي نشد شديت في 2012 في الحبس. خوتي ما كانوش كيسوقروا لك واخا كانوا كبر منك؟ خوتي كانوا ظريفين بزاف، ما تيقدوش يهضروا معايا. كان واحد لحد الان ما عمرو فات المغرب الزنق. انا شديت في ديك الوقت ما عمرهم الدار كانوا كيتخيلوني انا غادي نكون صراحة في الدار. الحمد لله ولاو بخير. في 2012 تخدم الخوادري في واحد الخدمة زوينة بلا ما نقول بلاش كاع ماشي مهم. خدمة زوينة بلا ما نقول سميتها. وخويا تا هو الاخر تا هو مستقبل ولا بخير، يعني ولا الدار مزيانه. انا باقي في ديك الطريق، بقيت في ديك الطريق، توليت في ديك الطريق. مشيت دخلت الحبس 2012، خرجت عاقل، خرجت في رمضان. المهم بحال نرجع واحد شوية للطريق كذا صافي. شحال كنتي تقبضتي؟ قبضت غير شهر، ولا تشديت غير شهر. شحال كانت عندك؟ شي 14 عام 15 عام شحال؟ لا كانت عندي شي 21 عام في عمري. ما بين 13 و 21 عندك 8 سنين، ومشات ما بين بليه وشوية تعلام وشوية. مشات، لا ما مشات، ما بقيتش صافي الصنعة، خرجت من هذيك الساعة. مشات غير ما بين ديك شوية داز غير في جدي الشيء الاخر كله اجرام. بهذا الاعتراف كنقولوا كلشي مشى صغير الليل، وكلشي مشى ديال الناس، وكلشي مشى كمية الحشيش وبيعانوا، وكلشي مشى فانيد، وكلشي مشى داك الشيء. شنو هو الوقت اللي كنتو كتحركوا فيه انتم بزاف؟ بالنهار، بالليل، في الصباح، من كيف جر الحال، شنو؟ بعض خطرات يومين ما تتنعش، كتبقى ديما ما عندك تغاره، هي ديما في اي وقت كتقدر تمشي. اكثرية كنستغلوا ديك المغرب ملي كتبدا الناس كتقدر الكاسكروطات ولا شي حاجة، نمشيو نسرقوا، نمشيو نديرو هادي نديرو هادي. صافي في العشية راه كتبقى الناس تسرق لها الطوموبيلات ديالها، كتحط باغي يوقف حدا صناك ولا حدا pharmacien ولا حتى باغي يجيب شي حاجة كديري ديالو. تعلمنا واحد الحاجة اللي هي خايبة بزاف، وخصنا فلوس كثير ضروري، خصني سبرديله، خصني سروال، خصني هادي خصني هادي، كتبقى عايش في واحد المتاهة اللي هي خايبة. عاوتاني خرجت من ديك 2012، ريحت 12 8 شهور، شديت عاوتاني في 2013 في شهر 6. بلاتي ملي خرجتي بقى الوضع هو الوالدة مثلا؟ الوالدة مسكينه ما سولاتك حتى شي حاجة؟ هزت حولت لي من ديك الدار اللي كنا ساكنين فيها حنا ومشات لواحد الحي نقي زوين بعيد على ديك البلاصة اللي كنسكن فيها. كتعتقد زعما راه الا ما بقيتيش في الحي زعما راه غادي زعما تحسن الظروف ديالك. مشيت قال زعما هذا اللي حيدته من داك الحي اللي هو خايب وكذا وهذا وكيعرف فيه هادوك وداك الشيء وكيعرف فيه حيد من حداهم، غيقدر يتحسن شوية وغيقدر يولي بخير. مشات 8، خرجت ريحت 8 شهور، جمعت عاوتاني شي دراري من داك الحي اللي داتني ليه. شي وحدين كانوا قراب ليا تما، جمعت دوك اللي بحالي اللي خارجين الطريق واللي خارجين ضروري. حنا كنعرفوا بعضياتنا اللي كيكونوا خارجين الطريق، كتلقى فرقه اللي كيكمل في جوان ولا كيكمل يشوف شي حاجة عندش اللي نقي. وكتعرفوا بعضياتكم الجروبات، هذا ال groupe ديال الحي الفلان الفلاني، هذا كنعرفوا بعضياتنا. هادشي اللي عاوتاني مع خرجنا عاوتاني مشينا كنعرفوا نفس الميدان ولينا كنديروا دوك السكيات في رجلينا عاوتاني كيتلبسوا في رجلينا. دوك les rouleaux. حنا ولينا كنديروا دوك les rouleaux ونمشيو في الطوموبيلات، نمشيو مع الشارع، واحد باغي يوقف طوموبيلتو كيصورتها ما كيعرفش كيفاش الباب كيتحل، كيولوا داخلين بدي اللي قالوا غادي كاميو كذلك، حنا مصنع كذلك، هادي غادي نديرو هذا تليفون نديرو هذا هادي غادي. حنا كاع ما كنحسوا ببنادم. ديتي ليه انت كاع ما كتحس به، ولا كديري تليفون في المحل ما عرفتش شنو تديري. كيبقاو في دوك النوامر، كاين اللي كيكونوا عندهم فيديوهات خاصين بعائلته، كله باش كيدعي معاك داك الليل، وكله كاين اللي عنده غير هو في راس مالو، كاين اللي كتجي كتلقى شي حاجة في الطوموبيل مهمة، كاين اللي كديري وريقاتو. ربي راه تخلص منا، تخلص مني بواحد الطريقة زوينة الحمد لله، وكان كنحمد الله وكنشكرو ملي راه حنت راه قال لك خير والخطا تواب. تماما صديقي، تماما، هذا هو اللي اساسي. ايوا الحمد لله. المهم بقينا خارجين في ديك الطريق بحال هكا كنديروا شي حوايج اللي هما خايبين بزاف، اللي ما نقدرش نقولهم لك السي مصطفى، اللي هما خايبين بزاف، راه ما نقدرش نقولهم لكم الناس المستمعين ديال البرنامج. انا كنتبع هذا البرنامج راه مده طويلة من السجن هذيك الوقيته، من هذيك الوقيته وانا كنت في السجن عاوتاني في هذيك 2013 جبت عاوتاني مونتيف على ديك نفس المشكل، على الطوموبيلات، على واحد الكاميو، على شي وحدين داروا لي 13 طوموبيل وواحد جوج ديور. النهار اللي بغيتي تقبل شنو كان طرا؟ كيفاش كان طرا النهار اللي زعما شنو هي اخر عملية درتي وتقبضنا عليها؟ كنا واحد النهاريات مع الصباح، فقنا مع الصباح وغاديين بنا نمشيو لواحد البلاصة نبيعو فيها التليفونات. مشينا لديك البلاصة اللي كنسكنو فيها انا النوبة الاولى اللي تزادت فيها. مع فيها الدراري كيبيعو الشيش تما، كنمشيو كنبيعو فيها المسروقات. مشينا باش نبيعو دوك المسروقات اللي عندنا شي تليفونات، عندنا مع شي PC ولا مع شي حاجة غاديين باش نبيعوهم. مشينا بعناهم، وملي كنا جايين وكنسوقوا في الطريق، جايين اللي بان لينا الطوموبيل مشات، بان لينا كاميون مشى، جينا تقربنا لواحد الحي، من الحي اللي كنسكنوا حداه زوين. بان لنا واحد الكاميو ديال واحد الشركة معينة واقف. واحد ظهر من هنا وواحد جا من هنا. انا كنت لابس les rouleaux، سبقتهم حليت لهم الباب، شفت الباب واش محلولين، حليت ليه الباب، قلت ليه زيد راه الباب محلول، طلع. داك السيد مسكين مع ديك ولا ديك الكاميو اللي شاف مني هو مالو، هو مع حاط فلوس تما، هو داير بالو مع راه كاينه السرقة، داير بالو مع الكاميو كيشوف فيه، فهمتي؟ هو يشوف في المراية شي واحد كيتحرك في الكاميو، فهمتي؟ هو جي كيجري بحال كان يحل الكاميو، شاف هذاك كيخرج، هذاك حل الباب الاخر خرج، جا من تما مع هو شارع رئيسي، خرجوا الناس في القهوة، تبعوا هذاك شدوه، شدينا هزينا الحجر، بدينا كنضربوه. انا مع لابس les rouleaux ما قديت ليه والو، بقينا فاتين معاهم كنزعفوا عليهم بالحجر. هربت انا وهذاك الدري الاخر، هذاك شد تم القبض عليه، ما شدوه عرفونا. قال لي مع بنادم، قال لي شكون هما صحابو، قال لي راه فلان وفلان راهم ما كيتفاقوش، راهم كاينين هنا في واحد البلاصة راه كيسكنوا فيها، راه كيتجمعوا تمايا، اذا الله يسرقوا هنا ولا يبيعوا في الحشيش بحال. صافي هذاك هو المشكل. علاش دازت عليها ما شي 11 يوم، انا مشيت لديك البلاصة اللي تزادت فيها مع دار جدي، كاين واحد المحل تحت كنت ساكن فيها، كراج هو كدير فيه الكفازه ولا DVD ديك الوقت كنت ودير شي لعيبات مريح. صافي ما عرفتش داكشي من جا الفترة ولا شنو هو، تجاو دخلوا عليا واحد الليلة مع 12 تاع الليل، دخلوا الزولي من واخا. انا بغيت نسولك عافاك اخاي سلم، مرحبا، حاول تفكر معايا مزيان. شنو هو شكون شي واحد ولا شي وحده اللي ديتو ليه ديالو ومنين قلبتي داك الشيء بقى فيك داك بنادم وما كرهتيش ترد ليه ديالو؟ حاول تفكر معايا شي حاجة مصومه ليك كما كنقولوا في القلب ديالك. هذه واحد السيدة واحد النهار هي كتصب الشتا خيط من السما. ومع شي المغرب قد قد معاك خارجين ديك الساعة، كانت وقت مع المغرب كتجي ديك الشتا كتجي في الظليميه. والدراري تاع المدرسة كيكونوا خارجين. دروكا المغرب. كيجي في وقت الشتا كتجي فيه الظليميه. كيكونوا الدراري خارجين من المدرسة ديك الوقت، كيكونوا الدراري خارجين، كيكونوا خارجين مساكن مع الظلام. ولا 5 وشي حاجة مثلا، ولا 6 وشي حاجة ديك الساعة المغرب ولا شي حاجة بحال هكا. كتكون الشتا كتصب، الدراري كيكونوا خارجين من المدرسة. انا كنستغل هذيك الوقت كندير محاصيره معناتها انا قصير وزويان وكنلبس مزيان وكذا، كندخل وسط الناس تشوفني عادي. كنبان نقي، انا تشوفني تغلط فيا، وانا الناس كيحترموني. المهم نجبد ديك الموضوع اللي ندوي لك على راسي شوية، نكمل لك على القضية. المهم هذاك المغرب كنت ما بين الدروب، وكنمشي للدروب الاحياء الرئيسية شوية، كنلقى شي راجل شي مراة شي جوج بنات جوج دراري صغار، شي واحد راكب شي موطور نقي، كنحيد ليه داك الشيء كنجي بحال هادي. كيمشي معايا شي واحد هذاك النهار كنت غير بوحدي وما كانتش عندي الفلوس وكانت تصابه وكنت واكل بزاف، واكل الدواء ما عاقلش. المهم كنتي شنو قرقوبي شنو كنت؟ فانيت، كنت ديك الساعة فانيت، كنت واكل فانيت وكنت شارب. وخرجت نخرج غير هنا، وكانوا اصلا الدراري مريحين معايا، كانوا مريحين معايا ديك الساعة دراري زوينين وما كيعرفونيش انا كندير داك الشيء، وكانوا كيريحوا معايا وما تعرفوني. كنت ماني جاي ومشيت خرجت باش نقضي داك الغرض، خاصني فلوس باش نخسر على الدراري وباش نبان انا وباش. المهم خرجت دخلت وسط من شي دروب واحد الحي راقد، دخلت كتبوا لي واحد المرة خارج من المحطة غير الصاك ووركت على ديك ديال الطوموبيل باش تفتحها، السوار ديك ال contact ديال الطوموبيل فتحتها ومشيت ديك طلع الطوموبيل، طلعت الطوموبيل. طلعت الطوموبيل قلت لها سيري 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 زعما للجهة الاخرى. مسكينه وكتبان لي من ديك الرعده بقات كترعد وحاشا كتبان لي سال لي هاد الحاشا فهمتي. واخا استوعبت الكلام. وعرفتي مسكينه وكترعد بواحد الطريقة اللي هي خايبة، وبقيت نشوف ديك الحالة انا كتقولي لها عافاك هاك بيتي كتقولي بواحد الطريقة، عرفتي انا تصدمت، انا ما طيقتش غادي دير، ما غتخلعت لديك الدرجة كذا، حطيت لها داكشي باش نقول لها عار سمح لي كنت هكا، عار سمح لي انا غادي نمدلو، قالت لي ماشي مشكل عرفتي مشيت صافي ما جانيش الناس هذيك الليلة، شفت واحد قد خير ديال في العقل ديالي، حيت مسكين دخلت بواحد الطريقة اللي تشوفها عرفتي فاش كيبان لك منهار واحد الدرجة كبيرة، حتى كيطلق داكشي في سروالو مسكين وكيبان لك كيترعد وكيديرها وانت باش غيشوف يلاه انا وباش غي واخا. ولكن شكون فيهم مثلا اللي ديتي ليه ديالو ولا ديتي ليها ديالها حتى مشيتي ومني حليتي داكشي وشتيه، يمكن يقدر يكون ثمن نفيس وداكشي وبقى فيك الحال، قلتي ودي ما كرهتش نلقاه ونعاود نرد ليه ديالو، يمكن يكون محتاج فيه، محتاج ليه اكثر مني. نقدر نكون ديت هذا واحد الراجل. واحد الحانوت، داير حانوت عادي كيبيع ويشري فيه وكذا. حنا ما كناش ناويين غادي نلقاو هذيك الفلوس في ذاك الحانوت. حنا ديك الليلة كانت عندنا pinceau سيزي، كنا حنا واحد عصابة. شي 5 وكنا كنفرعنين. كنجيو لواحد الشارع كنبداو نهرسو في الحانوت، نمشيو لهاد الشارع مرة نمشيو هنا مرة نمشيو هنا مرة نمشيو هنا مرة نمشيو هنا. ديك الدريبه تنفرقوا، هو عنده واحد الحانوت، داك الحانوت عادي حانوت كيبيع السكر الزيت كذا التهدئه détail شي حاجة عادي. هرس داك الحانوت، دخلت ليه انا ومعاهم هما مهرسين الحوانت الدراري كيدخلوا ليهم تما، ما كندخلوش هادي كنبداو نهرسو 3 الحوانات ولا 2 ولا 1 ولا 3. دخلت داك الحانوت انا ولي دخلت ليه قال لا. دخلت كنقلب بحال هكا، كتبان لي واحد يومية، هاد عرفتي ديك اليومية اللي كتكون فيها يومية شهرية اللي كتكون ديال الكارطون. بانت لي محطوطة في الارض وبواحد الطريقة اللي هي باينة، قلت هادي محطوطة زيد بحال هكا تبان لي الفلوس مفرشه. زيد جمعت هذا في جيبي، انا كاع ما عرفتش شحال، عرفتها غير منه هو. انا ما كاينش كاع كنجبد كنخسر كاع ما حسبتها كاع. ديك الساعة كنديرو داكشي بزاف ومعيشين وحده. والنهار الاخر مع الصباح في العشية مريحت، هو النهار كامل هو مريح قدام حانوتو. وسالت حوايجو وكيهز التراب وكيلوح على راسو وكيغوت في الجيب. دخلت وسط ديك الشوقه وشفت هذاك الديكور. عرفتي راه بقى خالد ليا بين عيني هو ديك المرة ما عمرهم ما كيتساو ليا حياتي. كيفاش شتيه كما كنقولوا في التراب وداك الشيء مسكين داك الشيء اللي لا. داكشي اللي تمر عليه. وديك الحالة ما عمرو تنسى ليا في حياتي. انا الناس كيقولوا هذا مجرم، كيقولوا دابا هذا راه داير الذنوب خايبين، ولكن راه قلة الوعي، قلة القراية، قلة الوالدين ما كيردوش البال لوالديهم، ما كيردوش البال لولادهم، قلة الفقر، وبنادم ما كيتبعش طريق زوينة، كيبيد نوبتو ولا كيديك هذا. انا جداني نوبتو غير شي جداني هادشي. شوف وليت وبقيت غادي داير بحاجة وكنقول لا راه انا زوين. الناس عرفتي كي كتعامل معايا خوتي راه دوكا دارنا انا راه ما كيتشوفوش مني شي مشكل ولا كنتعامل معاهم شي معاملة خايبة، انا معاهم زوين، عائلتي زوين، الناس اللي كيعرفوني كنتعامل معاهم مزيان. من بعد السيد كيشكروك الناس، اجي ريحنا عيطوا لك انا الاول، اجي ريحنا انا دارنا دروك عاطيني تحتيه ساكن فيها انا تحتي بوحدي فيها كوزينتي بيتي تلفازتي كلشي، وما فيهم شي حاجة. انا اصلا يلاه خارج دابا من الحبس، ما كاينش، خرجت 11 واحد. واخا خليني معاك في هذه القضية ديال العملية الاخرى اللي قلتي لي طرات، وهذيك هي اللي شديتي عليها 8 شهور. شديني هي، شديت عمرني شديت 8 شهور، انا قلت لك خرجت دوزت 8 شهور وتشديت. دابا حنا بطبيعة الحال حنا مع السادة المستمعين الكرام والكريمات باش كنسمعوا هاد الولد على واحد العدد ديال الامور اللي نقدروا هو كيحكيها لنا كما كنقولوا كيطهر قلبه، كيحكي داك الشيء باش يمكن يقربنا منه، نكونوا حنا هما الرفقاء اللي غادي في هذا السن اللي هو فيه تبارك الله شاب، نكونوا حنا الرفقاء اللي بطبيعة الحال كان كيسمعنا، راه قال لنا كنسمعكم في السجن، وحتى من يخرج السجن دوك الاصدقاء ديالو اللي كيسمعوا ليه بكل روح ديال الاخوة. خويا سلام، هاد 8 شهور دابا المرة الثانية حيت قلتي لنا شديتي على ديك العملية اللي كنتي انت فيها انت وهذوك اللي كنتي معاهم، هذيك هي اللي شديتي عليها 8 شهور. لا هذيك خرجت دوزت 8 شهور اللي دوزت في السيفي اللي تشديت. ما بين الشدة الاولى وتشديت 8 شهور اللي ريحت. هاكاك ما بين الشدة الاولى والثانية 8 شهور. 8 شهور واخا. هي باش تشديت مع ديك الدراري على حساب الكاميو وداك الشيء. 8 شهور، هاد 8 شهور نيت بقيتي هذا بقيتي في نفس الحالة ولا ريحتي مع راسك مثلا في الدار شي مده، قلتي شنو كندير ولا كيفاش؟ شي مده قليله في الدار، ريحت مده ما كايناش مع شي 20 يوم ولا شي 15 يوم ما تخرجش من الدار، ريحت جبت واحد الكمية ديال الحشيش حطيتها وديك الكمية فيها مريح مقابل التلفازه، وكديك اصلا ما كان رمضان، خرجت في رمضان، خرجت مع دازت شي 6 ايام في رمضان وخرجت. دوزت هذيك 20 يوم اللي بقات في رمضان، ديك الايامات اللي بقات في رمضان هي اللي دوزتها في الدار. مورا رمضان صافي حتى كيقولوا ديك اللي كيقول لك لا ريح 40 يوم ورمضان ما تشربش كذا، من بعد راه صافي كتبدا تنقص دير اللي عجبك. للاسف. وهذاك مول الحانوت اللي لقيتي راسو في التراب كيطلع يرمي على راسو التراب. مشى مسكين هذاك. مشى، الله يدير شي تاع خير، الله يسمح لينا منه. شحال لقيتي باللي كنتي خديتي ليه؟ قال لك دينا لي شي 6. كيفاش قال لك ديتو لي 6؟ علاه هو لا هو كيقول فيها تما، كيقول لك ما جاب الجوقه وكيضرب في راسو، مشات ليا دات لي ديتي غوتي مشات لي فلوسي داو لي رزقي. علاش كنتو كتقسموا بيناتكم داكشي؟ واش كنتو كديروا؟ كنا كنجمعوا داكشي حتى الاخر وكنمشيو نشوف بلاصة وكنريحو ونقسموا داكشي كاع من اللي جمعنا الليلة كاملة، واللي خبى شي حاجة خباها حنا دروكا كنا كيخبوا اللي لقى شي فلوس كيخبيها ولا لقى شي حاجة. وانتم فعلا ديك الليلة كانت ستانيت؟ تكون كاينه ضروري تكون، حيت دينا فلوس كثيرة. ما يعرفش. دابا انتم راه ماشي غير هو، راه كاينين بزاف ديال الناس اخرين قبل منه. بزاف الناس ولا حتى اللي من بعد منه. واخا رانا سيدي العام ها هو عام اللي استئناف. شديت في الحبس سالا، خرجت في 2000، خرجت في 2014 في شهر. وكنتي كنتي كدوز العام ديالك في الحبس ولا حتى قبل؟ راه مشكلة، راه هنا في كان السجن، اسفي كان واحد السجن اللي هو بحال شي شنو نقول لك، ما عرفتش كيفاش غنكون. هو كان خايب، كان من ناحية النظافة ما كايناش، وكان الاكتظاظ بزاف الجاد، واحد 4 متر ولا نقول لك كاع ما كايناش، ولا 5 متر كاع على 5 متر. نقول كينعسوا فيها 30 25 26 28 30 32 صافي كتبقى تهوى بحال. وكنت direct الارض ما كاين لا سميتو لا والو، الدرس بلايصه حدا ولا كاينه بلايصه كاع اللي كتكون فيها غير شبر وربعه الصباع هكا. نعس فيها بنادم. وكنا كنشدو حنا كندخلو الفرعنين، حيت حنا كنا ولاد اسفي ولاد. هذيك واحد الحي اللي هو بلا ما نقولوا باش نسميه، باش بلاش نشوف واحد الحي اللي هو خايب كيف اسفي، واخا بلاش معروفين تمانية. كندوز واحد السنة كانت ال USB ات، كانت التليفونات، كان الحشيش، كانت الماكلة كتجي على برا، كانت الماكلة كتجي خضراء، تجي طيبة، تجي دابا. خليك معايا خويا سلام على اثير اذاعة MFM في برنامج سمير الليل. ايوا المهم دوزت هذاك العام، خرجت هذاك العام صافي، قلت صافي هذه الاخر اللي ما باقيش غادي نمشي. بقات الوالدة مسكينه هي كتهضى في المرصى ديما. ربي هو اللي كيعلم بديك الام مسكينه شحال عذبت معايا والمرضات مسكينه. كنت كتجي عندك للسجن، كنت ما حيلتها للدراري، ما حيلتها للخدمة. لا لا. كان ديك الساعة الخوادري يتوظف. فاش تشديت في 2000، فاش تشديت في 2013 في شهر 6. كان ديك الساعة خويا الكبير كان توظف خدمة مزيانه، والدار ديك الساعة تحسنت الوضعية. حسنت الوضعية مزيان، الاحسن كاع، ماشي الاحسن بخير الحمد لله. ولا من الطبقة المتوسطة، من طبقه بسبب اخ الكبير تبارك الله، الدراسة ديالو بداك المسائل ديالو، قرا مزيان والحمد لله ربي سهل. المهم دوزت ذيك المدة، خرجت من السجن، خرجت في 2014 فاش قلت صافي هادشي ما بقاش عنده فين، وبديت فهمتي، بديت كنتوعد ديك الساعة شوية، عندي 24 عام، بديت كنعقل شوية، قلت صافي خصني نجمع راسي وكذا وهادي. علاش شحال عندك دابا من عام؟ دابا عندي 32 عام. المهم ديك الساعة صافي قالوا لي الدار غادي نتعاونوا معاك، نديروا لك شي مشروع كذا هادي باش تولي بخير تتسلم وتجمع راسك وكذا وهادي. اشنو فاش فكروا شنو هي الحوايج اللي طاحت عليهم؟ قالوا لي انت شوف انت شنو بغيتي دير، انت قابل براسك، انت كيقولوا لي الكلمة، كيقولوا لي انت هو النسق تاع الدار، انت هو الواعي تاع الدار، انت هو اللي كلمتك ما كطيحش الصوت في الدار، شوف انت شنو بغيتي دير حنا نتعاونوا. كانوا كيتيقوا فيك واخا داكشي كله؟ داكشي كامل كانوا هما الدار معايا انا مزيان، حيت انت دابا وقيله من داك النوع اللي داكشي اللي كديرو بعيد، عنده جوج شخصيات، بعيد كديرو بعيد على البلاصة اللي انت فيها. كنديرو بعيد على البلاصة اللي انا فيها. يعني دوك الناس اللي ولاد الدار، ولاد الحومه مثلا، ولا دوك الناس اللي قرابين ليك والجوران ما كيعرفوكش كاع اش كدير، ولا ما كتقيش شي واحد، ولا كيفاش؟ عاود اشرح لنا. دوك الناس الحومه عندي انا والحي، الناس اللي كيعرفوني كيسمعوا، انت كيسمعوا كيشوفوا سلام راه هو دايز نقي زوين كذا هادي، ملي كيشوفوا امي مسكينه منهاره كتجري في الكوميساريات وكتنقص، كتقول سلام راه مشى للحبس. علاش على هادي؟ كيكونوا كيشوفوك نقي كيقول هذا كيفاش، ولكن ما عاوتاني لا ما كتخدم، ما كتردم، ما كدير والو، ديما لابس نقي وعندك جوج تليفونات وكتسال بلا شهر الفلوس، وديما انت كلمتك هنا وانت راكب عندك موتور هنا وانت تنقز هنا وانت وما خدام ما خدام. هذا السيد شنو كيدير؟ الدولة هادشي ما تجريش عليه، الناس ما تيعرفوش كيفاش. بلا ندخل في هاد التفاصيل هادي. واخا انا معاك، انا نسمع. المهم قلت لك خرجت في 2014، قالوا لي الدار خصنا نتعاونوا معاك ندير شي حاجة. طاحت لي فكرة، قلت انا ما عندنا حنا وجا واحد المحل في الشارع، هذا دار جدي ديال الوالد ديال جدي الله يرحمه، حيت جدي الله يرحمه تا هو كان سميتو سلطان. ديك المحل ديال جدي، المهم هو داك شرات هذيك الدار وعاوتاني باعتها وبقى في هذاك المحل ديك التحتية. قالت لي داك المحل شدو دير فيه شي حاجة راه في الشارع، وخا جا في داك الحي الخيب. قلت انا غندير فيه واحد البيع وشري، غندير فيه سناك صغير، سناك بسيط زوين، نبيع اومليت، نبيع هادي. المهم بديت والمهم ديك الساعة وليت زوين سبحان الله العظيم. عرفتي هذيك هي الوقت اللي ما عمرت تنسى ليا، انا دازت عندي زوينة. هذيك الوقيته دازت عندي زوينة، ديك العام ونص اللي ريحته دازت عندي فيه زوين. المهم درت هذاك الصنايع وليت خدام بخير وعلى خير. كان من départ سبحان الله العظيم ما بديت بدا داكشي ميسر، ما جيت واحد الحومه تعرفني بنادم وكذا، جا عندي اسلام دار سماك، مع انه الاولى درت لهم هذيك اش كيقولوا لي، كدير لهم النهار الاول فابور، زعما كلشي كتقول فابور، ما كيقولوا لها العباسية. العباسية درت النهار الاول العباسية، كلشي جات كسكوطه، النهار الاخر صبحت خدام اومليت 5 دراهم هذه. المهم تيسرت لي القضية وليت خدام، كنصور ديك 150 درهم 100 درهم، كتجيني قداش شنو هي حلال وفرحان بها. المهم بديت كنقص من هادشي ديال. كارو. وليت كنقول انا مابقاش عندي الوقت لداك الشيء، ما كيتسدش الصناع. كندير داك النهير ديالي كنريح فيه اثنين، كنمشي فيه الحمام مع الصباح، في العشية كنهز قصبتي وكنمشي للبحر. انا مبلي بداك الشيء ديال الصياده ومبلي بداك الشيء. المهم تعرفت على واحد بنت الناس كانت مرت خالتي، وكانت كتشوفني كذا، والمهم بالوالده وداك الشيء قالت لي هادي ساكنة حدا خالتك؟ هادي خالتي. بنت خالتي. بنت خالتك. شافتني بلا معقول، قالت لي على سلامة ولا بخير وكذا، انا ما نشوفوش لي قدمنا وكذا، وهادي صافي دوا وقالوا لي انا جاتني مزيانه. قلت لها اني ما نكملش الدين ديالي، وليت هذيك الساعة وليت كنصلي وليت بخير. وصافي كنت بهاد اللحظة الهضرة هادي كنت زمت راه الدراري اسمح لي بزاف. لا مرحبا بك. المهم انا مشيت خطبت ديك السيدة وليت بخير، وليت نخرج انا وياها، كنت عندنا الدار، قربنا درنا واحد الموعد باش نكتبوا فيه حنا، والحمد لله الامور عندي ميسرة وكذا. خرج واحد الدري صاحبي انا من السجن. عندش هذيك الوقت فاش هو كان هو عاوتاني خرج وعاود تشد، انا بقيت ما درت والو، هو كان تشد جاب واحد 10، هذا صاحبي كان بزاف. كان قريب ليا بزاف، هو كان تشد جاب واحد 10 شهور خرج. المهم فاش خرج ولا كيجي عندي بزاف، انا مع صاحبي وما تندوز انا وياه بزاف وهذا الشيء وكذا. قال لي راني ما عنديش وكذا، وخصني نضرب شي ضريبة باش ندير منها الفلوس وكذا. وليت انا نقول ليه صافي غير صبر كذا، هادي دابا بحال الله نقدر نعاونك بشي 1000 درهم ولا بشي 2000 درهم. قول لي والو انا خاصني فلوس، انا ما نقولش. المهم بقيت غادي فين تبان لي هو 2000 ولا 1000 درهم هوايا؟ ما كداير لي والو، هو بالنسبة لي ما مدوزه لي 3 ايام ما داير لي والو. انا انت اللي ولات عندك ديك الساعة عندها قيمة، حيت كتخدم فيها وتتشقى وتتعب، كتضرب فيها العادة. هذا هو. والمهم صافي وليت وليت كنبعد، مش عارف وشوية حاقود وشوية واعر وكذا، كنحاول نقول لهم نتفادى معاه غير بشوية بشوية وكذا وهادي. واخا هو كان ظريف معايا لحد الان، هو معايا مزيان، غير الوقت اللي ما عرفتش حنا ما تلاقيناش في ظروف احسن وصافي. واضطريت باش نمشي معاه. مشيت معاه النوت الاولى، مشينا قضينا واحد الحاجة، مشينا درناها جينا حاجة خايبة بزاف. المهم مشينا اضطرينا عرضنا الناس للسلاح الابيض وكذا، ودينا المهم فلوس مشينا. انا في جديتها بحال الله صافي كنتي في الجامع، كنتي مع الصباح في العصر، وكنتي في المغرب وفي العشية. هادشي دابا فاش كنتي خدام يعني كنتي عايش واحد النظام في الحياة ديالك، كتصلي في الوقيته، بخير. دخلتي مع هذاك صاحبك عاوتاني داكشي كله طفى. وهذاك النهار اللي غادي نمشي ندير فيه الجريمة. كتصور كنت كنصلي، صليت المغرب وصليت العصر وصليت الظهر، وفي العشية مشيت. من تما وقتها الصلاة داك النهار فاش نقطع فيه الصلاة وغادي نرجع فيه الشراب وغادي نرجع لحياتي القديمة ثاني من الاول. عاوتاني بديت غادي انا وياه 6 شهور ديال المشاكل، وزيد من هنا وهذيك الناس مسكينه كتساعد معايا. وصلناك شكون اللي بخلا مقابلو وداكشي؟ ديك وليت ولا كيتحلى مرة، ولا كيجي مرة واحد الدري ولد عمي كيجي يحلو كنطلبو كنريح ليا يومين 3 ايام. عاوتاني كيجي واحد الدري كان كيلعب في الكورة وكان صاحبي كيجي كنقول له ودي جاب لي صناك كيريح حتى هو نهار، مرة نريح انا وصافي. ولا داك الصناك مسكين حالته حاله. ديك 4000 تاع الصناك ولا 3000 تاع الصناك راه ما كديرش، ما تحس بها ما دايرة لك والو بالنسبة لداك الشيء الاخر. بالنسبة للمقارنه مع كيقول لك اما كتولي واحد حنين بزاف وتولي كتخسر بزاف. ايوا الله محمد رسول. والمهم رجعت مع ديك الحالة القديمة صافي، ولينا رجعنا كنسرقوا عاوتاني وكذا وهادي. واحد النهاريات 2000 وتقريبا الاخر تاع 2015. تكون في شهر 11 وشهر 12، المهم ما عقلتش. المهم الاخر تاع 2011 خارج انا وياه باش حيتاش واحد السيد كان كيقول لنا جيبوا لنا واحد المايطرات اللي هما زوينين راه معروفين، ديما نقول للناس يحضوهم شوية. هذوك كيديروا تقريبا كيديروا 3 مليون لوحده، كيديروا 3 مليون لوحده، هما راه صغيورين كيقول لهم ستانت. ستانت. هذيك. واحد كان كيشريهم، كان كيبغيهم بزاف، كيديهم اكادير، كيديهم كيبيض لهم الوراق ديالهم كيبيعهم تما في اكادير وإذا ما الله المهم واش كيدير. المهم كان كيجي كيديهم من عندنا كيوصينا. ولا جمعوا ليا منهم جوج ثلاثة اربعة كنجي كنديهم كيفصلهم وتيديهم. حنا خارجين ذاك النهار باش انا وياه خارجين انا وياه باش ننفذوا شي عملية. ندو شي وحده ولا جوج ولا شي حاجة ندوها معنا ونتمو غاديين. المهم تمينا غاديين خارجين في الشارع تلاقينا مع واحد جوج دراري صغار. واحد جوج دراري غتكون عندهم شي غيكونوا باقي قاصرين ديك الساعة، حيت فاش جينا سميتو جاو معاهم والديهم، واحد واقيلا اللي قاصر ولا ما عرفت جوج. غتكون عندهم شي 18 17 ولا شي 16 17 الواحد. جوج تلاقينا معاهم في واحد الحي، راه كنا هذوك الموطور دراري نقيين زوينين. وقفنا حيدنا لهم هذاك الموطور وجبنا ليه الموس هذا، دينا لهم داك الموطور ومشينا عادي كيموالف في الطريقة كندوز داكشي عادي جدا، بحال ولافنا ولا كيجينا داكشي بحال شي واحد كيفيق يمشي يخدم مع الصباح ويمشي يضرب مسكين تامر على 60 درهم 70 درهم وكيجي. حتى حنا ولينا بحال هكا كنفيقو كتمشي عندك عادي صافي، حيت عارف هاد شديتي غيدوك غير الحبس، ما غيدوكش شي حاجة. ما غيدوكش في كاين شي عادة كذا كتفكر غير ديك الميمه مسكينه خدت كرفوس هذاك صافي شحال يعطوني عام عامين غنمشي ندوز غنشبع فلوس انا وكذا وهادي ونخلي شوية الفلوس ونمشي ناكل هادي ما دولة ما والو. هادي ديال الفكرة ديال الساكن اللي كانت عندك الفكرة ديال المجرمين تقول له دير المهم نخلي بعدات باش حتى الا دخلت للحبس منين نخرج نلقى باش ديما هو ما خصوش يفكر صحيح، الا فكر صحيح كيلقى راسو كيفكر ايجابي، خصو يفكر سلبي، خصو ديما يمشي هو عكس الناس. المجرم كيمشي عكس الناس، ما خصوش يفكر بحال هو تيشوف هذا زوين، لا انا نبيع لك الليمون انا يتمشى فيا هذا ويدير فيا هذا، هو ديما كيجبد لك داك الشيء الخايب، ما كيجبدش داك الشيء الزوين. باش كيحاول يتفادى باش ديما يبقى هو في الاجرام ديالو وتبقى ديما عاجبها الفلوس وتبقى ديما حياة خايبة. ما عندهاش الثمن هذيك الحياة. تيخلق شي مبررات ديما لراسو باللي راه غادي هو اللي غادي في الطريق الصحيحة، وراه الا مشى وخدم ولا دار شي حاجة راه غير دمار وما غادي يدرك حتى شي حاجة. يقول انا هو اللي بحال حاشا بحال الحمار وانا اللي كذا وانا اللي كندمر، وكاين اللي يبقى ناعس حتى الجوج وفي الاخر يلقاها وفيق هو في اللي كاين فين شي وقت. كل ما تنشوفوش النهار الضوء بعد خاطر ما كناش كنشوفو كنخرجوا مع المغرب. المهم طرا لينا المشكل مع داك الدري، دوك الدراري بجوج حيدنا لهم داك الموطور ومشينا ديك الليلة عادي بحال ما كاين والو، سبحان الله العظيم باردين الدم ديالنا بارد بحال ما كاين والو. مشينا طلعنا لواحد الدار وكنريحو فيها، تنريحو ونشربو فيها ونديرو فيها كلشي، نديرو فيها داكشي ديالكم اللي تتجلسو ديروه على كل حال. المهم ويتصونوا ليا الوالدة، انا كتصون ليا الوالدة الام ديالي كتقول لي جي، ملي نكون في القمر خصني نجي، كنحترمها لواحد الدرجة اللي هي كبيرة، وكان الكلمة ديالها ما كنبغيش نطيحها على الارض. حد في ديك الوقيته ملي كثرت من المشاكل ما بقاتش بغيت نمشي للحبس كذا، تقول لي في كاين كذا اللي يجي ندرك الدار بيتك خصني نجي. ولكن ما عرفت ديما ماشي هذيك الوقت قالت لي في كاين دزت من حدا الحانوت بان لي مسدود هادي متعفي مشاكل، قلت لي جي دابا. انا غنجي دابا للدار، قالت لي درك تكون نقول لك انا غادي في حالتي كبيرة، والدي عيطت لي قالت انا غنمشي، قلت له ريح بات هنا غتمشي في هاد الكريله صافي. انا نزل هو تما خارج باش يقلب على طاكسي، بقى غادي على رجلي وغادي من واحد بوفوار شارع، هذوك الناس اللي مسروق ليهم الموتور جايين كيدوروا بواحد الطوموبيل وكيقلبوا في الدروبه. ما غيتلاقاو غير معاه. وغيتلاقاو معاه في ذاك الليل، نزلوا مع شي خمسة بقاو كيضربوا فيه تقاتلوا مزيان. داو الكوميساريه صافي، اشنو كاين موطور فين هو، ما هو ما خصوش يجبد لهم هذاك الشيء واخا يموت فيه، ما خصوش يقول لك الموطور كاين. شنو جبد هذاك الموطور، جبد هذاك الشيء، يجبد مشاكل اخرين وغيجبد روينه اخرى وغيجبد غيود لي، فهمتي؟ المهم هادشي الحمد لله حنا تعاقبنا على هادشي الحمد لله، وصفينا مع الناس واللي لا قاد به الوقت وقدينا نقولوا ليه يسمح لينا راه كنقولوها ليه، واللي ما قديناش راه كنطلبوا الله يسمح لينا منه. وداك الشيء راه خايب بزاف، راه ما خصش بنادم يشوف ديال الغير ولا يشوف في الحرام. حيتاش الحرام كيولد غير الحرام، وكيولد حيت الحرام عنده جذر، الحرام راه عنده جذر، راه الا مات داك الجذر صافي كتموت، واخا تكون جذر راه كيكون عنده جذر وكيكون عرشو كبير، ملي كيموت داك الجذر كيموت كلشي. اما الحلال راه في 70,000 جدر، ما يموت هذاك يبقى جدوره. حرام خير، حرام. دا ليا صحتي، دا ليا سناني، دا ليا وجهي، دا ليا راسي، الشعر ديالي طاح، الصحة ديالي مشات. ديك الفلوس كاملة فين هي؟ ما بان منها والو، ما بقاتش عندي تا وقيده ندير. علاش حرام؟ خدام والو. الحمد لله. الحمد لله بعدا اللي عندك هاد النفس اللوامة كما كنقولوا اللي مرة مرة، واخا هي كتمحن، حيت ملي كترجع لراسك تتقول شنو درت وكيفاش وهذا، تتمحن كثر كما كنقولوا. بزاف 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 بزاف. انا ما دروك راه النعاس ندير بزاف بزاف باش كنعس، دوك كنبقى ديما حتى 3 4 ديما. ايوا بني كتكون في السجن كتكون بخير، كتكون عندك عادية، كتاكل وتنعس وتشرب. هنا كتحاول تحيي حياتك، بتحيي حياتك ما كتلقاش كيفاش. دابا انت نقدروا نقولوا، واش نقدروا نقولوا باللي كتعيش على كذبه بالنسبة لي، كتبدي نقدروا نقولوا واش كتكذب على راسك؟ لا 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 لا، كانت حياتي كاملة كنت كنكذب فيها على راسي، كنت كنطيق شي حوايج، كنت نقول راني انا شي نهار غنضرب شي ضربه كبيرة وغندير منها الفلوس وغندير وغنشري الطوموبيل، وحلم ديالي نشري فلوكه وندير. ما تخرجش تراجع زعما ونكبر صافي. لو كان لا زعما يعني ماشي دابا، انا كنت زعما ديك الساعات كان كيبان لك ما يمكنلكش تراجع على شي حاجة، لان ديما عينيك كبيرة باللي غادي تطيح في شي حاجة. كتصافي عند شوية كتعرف تجيبها، كيجيك داكشي ساهل، داكشي اللي كيبان لبنادم اللي ما يقدش عليه وكيجي واعر وكيجي انت كتحس بان هو راه ساهل، هو بالعكس راه هو اسهل طريق هي هذه. هي راه اسهل طريقه، وكتحس بالترى الناس راه كتقول لا انا كيقد يدير هذه، فما يقدش يديرها وكذا وكذا. وراه بالعكس هي راه هذيك راه اسهل طريق. ولكن راه بنادم هذيك اسهل طريق راه كتبرد بنادم في حياة. حياة ديال بنادم كتبرد كامل، ما كتبقى فيها والو. تولي السمعة ديالك ما هياش، واخا بنادم كيشوف فيك ويسلم عليك ويضحك ليك، كتشوف ليه في عينيه في داخل كيشوف فيك واحد الشوفه انت راه حتى حاجة، انت كنتي زوين وكنتي نقي وكنتي خدام وكنتي بخير وعلى خير، نقي برد حياتك. وراه درت هذاك المشكل فاش تشديت من داك، ملي كنت هذاك السناك ودرت هذاك المشكل ومشات هذيك بنت الناس وجات 3 سنين تاع الحبس. ودي بنت خالتك يعني كيما بنت خالتي مسكينه بقات قالت لي واش نتسناك مسكينه، باش تشديتك واش نتسناك، واخا كتعرفت عليا بلا راني غدرتها مع واحد البنت اخرى وداكشي ديال عيال وبقيت كنشرب وبقيت كندير شي حوايج خايبين، ومسكينه بقات صابره. وحتى فاش شديت 3 سنين صيفط ليا مع امي قالت لها واش نتسناك، لا بنت الناس سيري انا ما نخدمش ليك، علاش انا ما نخدمش حتى راسي، ما بغيتش الخير حتى راسي، ما بقى نبغي حتى الناس. وبعدا سوقرات فيك هاد القضية، بعدا هاد المسالة، بعدا ما راه كون كنتي بقات تابعاك وجرجرتيها وجرجرتي راسك زعما. مسكينه راه مشات مسكينه دارت وليداتها، راه عايشه دابا بخير وعلى خير، الله يسهل عليها. امين امين، يسر لك امورك حتى انت يا اخي. ايوا وتشديت في ديك الشدة حكم عليا 3 سنين، طلعت لستيناف حيدت ليا عام، ضربت عامين، خرجت 2018 في شهر 1 في هذه هي اللي عاودتي عليها الاخرى اللي تشديتي فيها 3 سنين. لا قبل من الاخرى، قبل من الاخرى حيت شتا هذيك اللي كنت شديت فيها 3 سنين. هذه ديال stand، هذه ديال stand ديال الموطو ديال هذيك هي اللي تشديت فيها في هذاك المونتي، مشيت عطاوني فيه 3 سنين وحيدوا لي عام. وتا هاد الاخرى تا هي واحدة اخرى عاوتاني من وراها شديت فيها عطاوني فيها 3 سنين وحيدوا لي عام. وهاد الاخرى كيفاش؟ والصدفه اللي غادي تخليني انا غنحير في هادشي هي نفس التاريخ اللي كنت شديت فيه في 2018 في شهر 1 في 11. شديت فيه في 2020 في شهر 1 في 11. واخا ملي خرجتي هاد 3 سنين الاولى اللي كانوا نقصوا لك عامين، شنو مشيتي تدير ديك الساعات؟ خرجت وعاوتاني قلت مشيت للصحراء، مشيت للصحراء هاد واحد العام عندي واكادير، مشيت لعيون، مشيت لطنطا، مشيت لطرفايه، مشيت خدمت مع واحد الشركة مع واحد العام كيدير داكشي ديال الباركور والسرير وداكشي. قلت صافي خصني نجمع راسي، خدمت معاه واحد المدة، ما المهم كتجمع شوية. اش من عام هذا؟ هذا فاش خرجت في 2018، هادشي في 2018 2019. المهم خرجت في هاد الوقيته ديال 2018 فاش وليت كنمشي عند عم عندي وكذا وهادي وديك. صافي جيت قلت وهذاك اللي على الموتور ما ديكلاراش بك؟ لا ديك على الموتور قلت لك شديت عليه عامين. انت وياه؟ ضربت عليه انا وياه مشينا بجوجنا. وديك العامين ديال الحبس اللي دوزتي كيفاش كانت؟ وكيفاش كانت؟ عادية. عادية عامر، غدوزها معاش وماكله وشراب وشحال، باش كتعرف الناس داخل، ما غتكرفس ما غتمحن ما غتعذب ما والو. كتعرف هذا وتعرف الموظف وتعرف هذا ولد secteur، كنت خاصك تكمون تعطي لك هذا، خاصك بانون يعطيك لك هذا. المهم كدوز عادي. ما غالبية هذوك اللي كنتي تشديتي معاهم ولا هذا كنتي كان سابق ليك تشديتي معاهم؟ كتشد معاهم كتشوفوا اليوم كاين اللي خليتيه تما باقي كاع ما خرج، كاين اللي خرج عاود رجع، ولا وكاين اللي ولد secteur، كاين اللي كيسكن حداك، كاين اللي راك عارف الاحياء الشعبية. يعني بحال ما كنتيش داخل الحبس بالنسبة لي. بحال ما الوالدين هما اللي كيكونوا في الحبس. هادشي اللي كاين، هما اللي ما كيكونوش، هما اللي ما كاين زعما هما اللي كيتعذبوا، الوالدين هما اللي كيكونوا في العادة. هذا هو. اما انت بالنسبة لك داكشي ولا دوك كاع دوك الرفقة وداكشي كتلقاها نيت في السجن، داكشي اللي كنتو كديروه برا راك السجن. المهم متعايشين بيناتكم وصافي، تتخرجوا وتعاودوا. تتخرجوا وتعاودوا سنة نفس المشكل. المهم قلت لك فاش خرجت في 2018 شهر واحد خرجت وبديت كنمشي عند عمي نتعاون معاه، كنجيب شوية الفلوس كنجي عاوتاني الوالدة فرحانة كذا هادي، عاودوا يتعاونوا معايا. انا بغيت نسولك واحد السؤال قبل ما القضية نوصلوا لعمك. علاش مثلا شحال من سجين كيقدر مثلا يدخل الحبس ويعيش التجربة الاولى ولا يعيشها كاع الثانية، من كيخرج واحد العدد من الرفاق تاعو مثلا اللي كان معاهم في السجن وكيشدوه بحال قلتي يجيو عنده، واخا هو كيكون كاع مثلا عاطيهم بالتقار، بحال راه كيما طرا لك انت نيت كنتي في الصناك ديالك تا وليتي غادي معاه، كيشدوه كيجيبوه عندهم وكيعتبروه هو الزعيم ديالهم. علاش مثلا هادو تيكون بحال دركا السجن؟ دركا السجن دركا بحال دركا في المثل غادي نقول لك السي مصطفى، بحال دير شي خاتم في صبعك. خاتم عادي في صبعك. اييه. كتشوفو في الصباح في العشية مع النهار مع 4 العشية كتولي كتعرفو مزيان. ديما بحال هكاك الغرفة كيكون فيها غير البشر، كتبقى ديما معاه في الصباح ماشي كتولي تعرف عليه كلشي، يعاود لك على قصة حياته من نهار تزاد كتولي تعرف عليه. قليل اللي كيكون شوية كنقولوا ليه حنايا في السجن كنقولوا هذاك راه مساوسي، هو اللي كيكون ما كيهضرش ما كيتكلمش ديالو راه مخليه عنده مذاكرة ما تيتعاملش مع الناس. حنا كنكونوا مطلوقين نجمع مع هذا يعاود لك المشاكل ديالو، تعاود له المشاكل ديالك، علاش تشديتي تجبدوا المونتي كتعاشروا كتولوا صحاب. انت كتكون عندك واخا كتكون ما تقدرش تقولها لبنادم، تقولها لي تما تقول لي انا بنخرج نبدل حياتي. فهمتي؟ حنقول لك ولكن ولات هاد الكلمة دابا كتروج. دابا نتوما بحال كتمشيو للحبس، بحال كتمشيو كترتاحوا دابا نتوما ياك، بحال خديتو congé. لا دابا ولا هادشي ولا كيروج، دابا تبدل دابا داكشي، دابا تبدل داكشي، ما بقاش داكشي اللي كان. دابا ولا كتدخل السجن كيدوز عليك سجن، كتحس بالنهار كيدوز عليك راك انت في الحبس، كتكرفس بهذا المعنى. السجن دابا ساح حتى ديال مدينة آسفي ولا واعر بزاف، النظام ديالو أصعب نظام دوكا كاين في المغرب هو آسفي، ماشي آسفي ماشي ديال مول البركي. آسفي واعر بزاف كيدوز النظام ديالو خايب. المهم شديت هذيك في 2000 وقلت خرجت في 2018، مشيت عند عم وليت كنتعاون انا وياه، جيت درت واحد المحلابه، درت pâtisserie في ديك المحل نيت اللي كنت درتو فيه. صافي وليت داك المحل راجع لحد ديال pâtisserie وخدام موسيقى وديما واكل الفانيد واكل لحد الفانيد، خرجت لقيتو ديك الساعة انا خليته. هادشي في الصحراء؟ لا هادشي انا في اسفي، فاش جيت اسفي عاوتاني حنت خليت الصحراء من بعدها وليت نريح في اسفي، درت فيه محلابه. وليت كناكل هاد الممنوعات اللي خرجوا جداد تاني حيت لقيتهم في 2018. هاد الاكسطا وهاد العجبه، هاد الاكسطا وهادشي اللي ولا وهادشي وليت كناكلو تاني. وليت فيه وليت فحال الحالة لا يرثى لها، انا كفش من داكشي اللي كان غير هو. ما بقيتش كنسرق. السرقة حلفت عليها قلت صافي، فاش خرجت في سند قلت صافي كفر، ما باقيش نعاود، ما باقيش ندير شي حاجة، ما باقيش. صافي تبت وليت كنحاول نتراكا الحانوت، داكشي اللي كنجبد من الحانوت ولا كنخلفوس بين شي دراري شي مخدرات ولا شي فانيد ولا شي حاجة، نصور شوية نخبيها غير من نستعمل الممنوع. بقيت حاولت وليت كنبعد، فهمت بحال وليت خايف. وليت كنبعد من داكشي، وليت صافي مبقيتش باغي الوالدة باتي بدات كتكبر، بدات كتعيا كتعاني بزاف، كتقول يا وليدي انا مبقيتش قاده على هادشي. 2020 دخل راس العام، كنت انا كنت في الصحراء، جيت من الصحراء قبل راس العام ب8 ايام، جيت على اساس باش ندوز راس العام في اسي. معيطين لي الدراري ومعيطين كذا، جي دوز معنا راس العام، جي هادي، جيت باش ندوز معاهم راس العام. ديك الساعة خليت محلابه سدات وطبيت فيها ومشات، مشيت عاوتاني رجعت للصحراء باش نخدم عاوتاني مع عمي. مش فلوس راه من بعد راه ما يخلوا لك والو، راه ما يخلوش لك شي حاجة. واش واحد كينفق 16000 18000 في النهار، 1000 درهم، راه واخا يكون مع الفلوس عنده بيت ديال الفلوس وكيهز منه غيسالي ما غيبقاش. ولا هذيك مشيت جيت من الصحراء قبل راس العام، جيت باش ندوز راس العام مع الدراري صحابي وهذاك الشيء. دوزنا راس العام، ديك الفلوس كاملة اللي كانت شفتها من الصحراء نفقتها في راس العام كامل، ما بقاش عندي. وانا نعيط لصاحبي اللي موالف كنمشي انا وياه، نعيط ليه قلت ليه فين انا باغي ترجع للصحراء، قلت ليه راه خاصنا باش نديباني هنايا في اسي واحد اليومين ولا 3 ايام باش نمشي بحال هادي. قلت ليه يلاه نحيدو شي حاجة وندير شي حاجة. قال لي صافي، قال لي راه كاين واحد محتاج واحد الموتور نجيبوه ليه، يلاه نمشيو نجيبوه. مشينا درنا فيه مع شي 10 دقائق، مشينا جينا. اش مشيتو درتو ليه؟ مشينا حيدناه واحد القهوة. واقفين، مشينا حيدنا حدا واحد القهوة باش دوك هاد الماطر اللي ولاو ديال سميتو. كتشدو كتهرسو عادي داكشي. فصلو عادي. عادي جدا قدامه، وشدتنا واحد الكاميرا اللي ما كناش كنشوفوها، ما شفناهاش وهي شافتنا. هذيك البلاصة مأمنين ليها راه ما فيها لا كاميرات ما فيها والو، البلاصة اللي غدوز منها ما فيها لا كاميرات لا والو. كنشوفو له كاميرات بزاف وداك الشيء. هزينا داك الموطور دينا السيد تخلصنا فيه. الوالدة مسكينه من وراها بشي يومين، من وراها بيومين. من وراها بيومين كنت انا مع الدراري، عطيت لي قالت لي الوالدة راني جاية مع خوك، مع جاية مع خويا الكبير، مع خويا الكبير مابقاش كيسكن في هذه المدينة ولا كيسكن في مدينة اخرى، جاية من عنده. قالت لي يا ولدي بحساب راني ديك الساعة وليت نسكن غير بوحدي، وخويا مشى عزل، كثرت من المشاكل انا وكثرت من داكشي. خويا مسكين مشى عزل بحال الدار اخرى سكن فيها، كان تزوج تا هو ديك الساعة. جوج متزوجوا. تزوج خويا عزل، قال لي كثرتي بزاف من كتجي 5 الصباح حتى 4 الصباح ديما مقلوب. كتهضر بزاف وكتجي كتهضر بزاف في التليفون. عيات مسكينه. عيا ولا كيخلي ولاد بزاف بوحدي. كتجي درنا قالت لي هو جي وليدي راه خوك راه غادي يجي عندنا نتغداو مجموعين وداك الشيء كذا، كان صباح الحال. هي هذيك جيت انا درت بحسابهم، صبحت الوالدة عندنا في الدار، مريحين داك النهار دازت يومين هادشي باش درت المشكل. مريحين بحال هكا لي الله هاز مسكينه مرت خويا هاز داك الطاجين غادية به سميتو. انا سلمت على خويا وسلمت على الوالدة واقفين بحال هكا وسط الدار كنهضروا حتى كنسمع الدقان. ما حل غير خويا، حل غير خويا حتى كدير هذا كيبانوا ليا حنا كنعرفهم، انا شفتهم هما ما كيعرفونيش. المهم على كل حال تيبانوا لك البوليس وصافي بلا ما كيبانوا ليا البوليس، كيبانوا ليا البوليس. نسيت قلت هذه الكلمة هذه. معليش. مصطفى. مرحبا. كيبانوا ليا رجال الشرطة، شفتهم انا كنعرفهم هما ما كيعرفونيش، هما شدوا خويا. ما كيبان خويا شوية مسكين مع راجل تزوج وداك الشيء، كيبان لابس حوايج شوية، نقولوا بهاد اللفظ من البال وهادي. انا كنبان نقي مزيان وكذا، هو يشدو ويقول لي انت هو سداد، قال لي لا ماشي انا، وانا نقز انا قلت لي راه يلاه خرج. وكنت هز واحد كلينيكس. فيها تقريبا ما عرفتش حاسبهم، فيها تقريبا شي 40 قرص ديال ليكستا دايرهم انا في جيبي. قلت انا ما عرفت نستعملهم، ما عرفتش كنت باغي ندير، ما بقيتش عاقل اش كنت باغي ندير باش نبيعهم. المهم قلت له، قال لي راه la carte ديالك وممكن غادي بحال كنا نجبدهم من لحتهم ونرجع عنده. قلت لي انا هو سلام يلاه زيد صافي. مشيت انا وياه، هذاك هو الدمار ديال الحياة ديالي من تما، وانا كنتبت واحد التوبة مشت طاحت مريضه، شدات مسكينه واحد العملية الدماغ ديالها واحد الكرفيس اللي هي ما كايناش، وتحكم عليا ب3 سنين اخرى وصافي. مرات عاوتاني طلعت سنين في حيدو ليا عام بزز، وباش كملوها مجملوها كنت انا في اسفي، وتم الترحيل ديال المدينة خلال القلعة السراخنه. كملت فيها ال motif وصافي. وملي خرجت صافي حلفت التوبة نصوحة ما بقاش نستعمل شي ثاني شي شغل، نقلب على شي خدمة مستورة نمشي نخدم فيها بحالي بحال الناس. ولكن علاش مثلا السنوات الاخرين ما قروش فيك حتى هاد المدة الاخرانية اللي قرات فيك من بعد 3 سنين اللي درتي فيها 3 سنين؟ حنتاش مصطفى الوالدة كتبان ليا مسكينه سالات، ساليت ليها الصحة ديالها. والوالدة عزيزه بزاف، لحد هي مسكينه ما تتخليش من حقها وتحيد من قلبها وتعطيك، وما خلاتش دارت معاك. انت كتشوف ديك الفعايل اللي كدير، انت عرفتي بلا اللي كيدير شي حاجة تيخلص. اللي كيدير شي حاجة ضروري ما يخلص، شتي يخلص. راه واخا ما كيشوف حتى شي واحد. الله سبحانه وتعالى يرانا جميعا يا اخي، يرانا جميعا، راه كيشوفنا كاملين. وراه ما عمرك تقول لا راه درتها ولا راه والو، راه درتيها الله كيخلصك. راه ما جبداش لك في هذيك يجيبها لك في هذيك. ديرها مزيان تلقاها مزيان، غير ديرها مزيان تلقاها مزيان. راه قد ما درتي مزيان كتبقى مزيان، وقد ما درتي الخايب ما كتبقى غير خايب. راه ما عمرك تلقى شي حاجة زين. وانا بهادشي كامل ما عمرني شفت شي واحد عايش حياة نقية بفلوس الحرام، عايش حياة يبان لك سعيد في حياته ونقي في حياته وزوين في حياته وعايش في الحرام. كتبقى واخا لاباس عليك تلقى من الفلوس، كتبقى عايش واحد الحياة منكده، راه لابس نقي، راه عنده الطوموبيل، راه عنده هادي، ولكن راه تجي تطلع عليه في الليل بيك وحط راسو على المخدة والداخل ديالو شنو. دابا انت اللي زاد كما كنقولوا قلب لك الحياة ديالك، هو انه الحبس اللي كان هذا شحال هذا كنتي كتلاقي ولاد حومتك، دابا وليتي كتنقل بزاف، وليتي كتمشي. لا السجن ملي كتولي مرتاحي. السجن بالنسبة لي انا كندوزو عذاب واحد، هو عذاب كنبقى ديما عاقل مع المهم. اما السجن راه كدوز هذيك الفترة الاولى. صافي كتولف عليه. علاش انت كتقول انا حياتي ضاعت النوت الاولى، علاش غنبقى نفكر دابا شنو كاين؟ دابا اللي يوقع يوقع، يا امي تبقى ليا وما حياتي انا راه ضايعة. الا بيسهل الله شي خديمه ولا شي حاجة ونخرج نبقى حداها، يدير الله شي تاويل تاع الخير. حيت ما بقاتش شي احلام، ولا بغيتي تعيش شي حاجة زوينة ولا داكشي صافي كلشي. الا بغيتي تبدا شي حاجة من ال zéro غتبدا غادي ترجع، واللي بغا لك الله راه هي اللي غتعيشها، هي اللي غتعيشها. واخا سالت 3 سنين وخرجتي، شنو لقيتي في الطريق ديالك؟ خرجت شديت قبل كورونا انايا، من ورا شديت قبل كورونا بشي ما شديت 11، انا بديت 11/1/2020، من وراها جات كورونا بشي مده قليله. جات كورونا صافي وليت المريض كورونا، ما كاينه زيارة ما كاينه والو. داز عليا المدة الاولى العادة في ديك كورونا، كنبقى في الغرفة مفتار، واللي جا كيجيبو دوك الناس ديال الحجر الصحي كيجيبو كيدخلوهم عندنا، ولا عندنا الكتيبة بزاف. والحانوت ما كاينش، ديك السلعة اللي كتجي من الحانوت ما كاينش، الناس ما واصلهاش الفلوس، وواحد الحالة عشنا خايبة ديك النقطة الاولى. والمرض ديال الوالدة كانت ولات واحد. هادشي كيفاش كنتو كدوزو هذيك الفترة دي؟ دابا انت خرجتي تشديتي في الحبس في الفترة فاش بدات يلاه بداية الجائحة وداكشي؟ قبل ما تبدا الجائحة بشي تقريبا بشي شهر تقريبا قبل ما تبدا الجائحة. ومني جات هاد الجائحة وداك الشيء وانتم في راسكم باللي كورونا والتباعد والحجر الصحي، ما عرفت كيفاش كنتو كتعيشوا انتم؟ ما كاين لا تباعد لا والو، حنا ما كنعيشوش التباعد، غرفة 4 متر 5 متر على 5 متر كنعيشوا فيها حنا 30 واحد، كاينش من تباعد هذا. كيديروا لنا داكشي تباعد لا كنا خارجين كيديروا لنا الكماين، كيجيو يرشوا داكشي، كانوا كيرشوا كل نهار في الصباح، بعض الخطرات في العشية، بعض الخطرات ويجيو يخرجوا كيقولوا لنا الديرة كاين المرض، راه كيدويو لنا على الزيارة، كيدويو لنا على كيفاش والديكم الاولى قالوا لنا يجيو عندكم غير واحد، بحال لقيتها قالوا لنا صافي راه الزيارة غتحبس هذا الشهر. هي تحبسات بزاف ديال الشهور. لا واحد بقيت قال لنا غتحبس الشهر، واحد بقيت قال لنا غتحبس حتى يشوفوا هذا المرض شنو فيه، بقاو كيقولوا لنا مرة شهر شهر، واحد بقيت كنبقى كيقول. وما عرفت كي درتو مع داك الوقيته اللي كانت محبوسة وداك الشيء والزيارة ديال الوالدين، كيفاش عشتيها نتايا؟ كيفاش عشتها؟ كانوا الدار كيصيفطوا لي في البوسطه كود فلوس، كنت الحانوت وصافي عادي مريح شاد بلاصتي. الحانوت اللي في السجن هو اللي الحانوت ديال السجن، الحاجيات الضرورية ديالك وداك الشيء، كتجيب داك الشيء اللي خاصك، تجيب زيت العود، تجيب بصله، تجيب. سمح لي، هذاك الحانوت اللي هو في السجن زعما مناسب ولا داك الشيء زايد بزاف؟ اسفي كيغلوا على بنادم، اسفي كيزيدوا على بنادم. انا شدو بحال الاثمنه اللي شفتهم قارنتهم ما بين قلعه السراغنه واسفي. اسفي ناس قاسيين بزاف، هذاك السجن لا رحمه فيه، لا في الموظفة ولا ما كايناش الرحمة، الرحمة ما كايناش. تقول الناس قطعت لهم الرحمة ملي كتحط رجلك تمانية، كيعاملوا المسجون بواحد الطريقة اللي خايبة بزاف، وكنعرفهم واحد واحد وكذا وهذا. حنا ما نقدرش ندخل في شي هضره. هذوك الناس كيتعاملوا بواحد الطريقة خايبة. الناس ديال القلعة كيحسوا بالمسجون وكيعطوا قيمة للمسجون، كيدويو مع المسجون مزيان، واخا ما يعطيكش واحد الحاجة كيقولها لك بطريقة زوينة. ما كيقولش لك خايبة. واخا ما تجي عنده مثلا على واحد فين تاع الراس، ولا انا بيت دوليبران، ولا انا بيت روميسين، ولا شي حاجة، واخا ما كيعطيهاش لك ولا ما كايناش كيقولها لك بطريقة زوينة. ولا بغيتي تمشي التليفون خدي غراضك، والديك مراض يجيو يعيطوا لك يواسوك، مات لك شي واحد يواسوك. شديت انا شحال وانا كنقلب على السادس بغيت نشدو، ومشيت تما وبزاف باش كملت السادس، وقالوا لي تعاون معاك وقريتو وشديتو تما. كملت السادس وشديتو تما. يعني شحال وانا كنقول لهم نقرا، كيدخلوا داكشي اللي بغاو هما، ما كيختاروش حتى لا انا بغيت نقرا، لا انا بغيت ندير التكوين. كيجيو كيعيطوا لك اجي فلان فلان، انت راه غتمشي دير الصباغه سير، ولا كنت انا ما باغيش هاد الصباغه هادي بغيت نمشي نديرها انا شي حاجة اخرى. كيفرضوا عليكم واحد التركية، والنظام ديالهم خايب، لا في ماكلتهم ولا في اللفظ باش كيهضروا مع المسجون ديك الهضرة. المسجون يقول لي غير كلمة زينة، واخا يكون الجبل كيريد كلمة زوينة. هو راه حداش تما راه ساد اللي خصو يجي كلام خايب، كيعايروا بنادم والديه. وهو ما جا تما الا باش يمكن يقدر يراجع راسو ويخلص ديك الضريبة ديالو. وما جاش تما باش يتآذى، باش يتعنف، وباش يتنهصر، وباش يتنهصر، وباش يدير لي كلام خايب. ولا المسجون راه عنده حق ديالو، المسجون راه عنده حق يتعلم، عنده حق الصنعة يتصنع، عنده حق. عند شي داك اللي كيكون في ال quartier اللي كنقولوا حنا chef quartier، داك اصلا سميتو مربي، كيربي المسجون. دارك شي حاجة خصك تخرج تقولها ليه، ما عندك شي مشكل عائلي تخرج تقولوا ليه، عندك شي وثيقة برا بغيتي تقادها ولا داخل خصك تخرج عاد تقولها ليه. سامح لي، بغيت نسولك واحد السؤال. واش ما عمرك شتي شي تعامل ديال شي واحد تما في السجن، يا شي chef chambre ولا شي واحد خدام تما في ادارة السجون ولا شي موظف ولا شي حاجة، ومني خرجتي من السجن بقى لك مغلغل في القلب ديالك تقول ودي كون لا رجعت ما نبغيش نشوفو، او لا الا شفتو غادي نقدر ندير شي حاجة اللي خايبة في راسي وفي راسي. هي هذا واحد الموظف قصيور وغليظ ومبطبط وعاقل عليه ما عمري ننساه طول حياتي. هذا واحد الموظف وكنعرفو قديم. وهذاك النهاريات عيد صغير مع الصباح. نهار العيد صغير، رمضان، عيد صغير. هذاك النهار ديال العيد صغير ما يدير حتى مع الصباح فرحانين مساجين، راك عارفهم جايبين الحلوى، هادو مفيض الحليب، هادو داير كذا، هادو داير كذا، هادو داير كذا، جايبين كاين مخدم سافري مسكين الحلوى. كي هادي في داك المونتيف ديال 2013 2014 في ديك الفترة. وهاد الموظف هذا اللي قلت لك غليظ عاطي نص ساروت في داك الصباح، ما كيشدش عندنا هو في داك ال quartier، ما كيشدش عندنا في داك الحي هو. غير عاطينو ديك النوبة، جات فيه النوبة نهار العيد مع الصباح وما حاملهاش. صابح كيشد علينا في السواف، كيضرب علينا في الخرج علينا، اللي بيخرج ال cour يخرج ال cour، واللي بيبقى في ال chambre يبقى في ال chambre ويشد. حيت ديك نص نهار اللي عندنا حنا كنخرجوا من كان ديك الساعة كان كيتحلوا دوك ولاو كيتحلوا ساعة، ديك الساعة كانوا كيتحلوا من 9 كيبقاو حتى 12. وقال لنا دوك غنخرجكم ال cour وغنسد عليكم. وانا قلت له الشيف لا ما سميتو سميتو، قلت له الشيف حشومه كذا، حنا اليوم العيد وهادي وديك كذا كذا. هو هز واحد البراد وشير عليا بيه، وجيت بحال انا مع نشتو هز ما دويت معاه، هو تعامل معايا واحد التعامل قلت له الشيف كذا كذا كذا، هو هز عليك براد باقي سخون لاحوا عليه. سميت جاي وليت مطايف انا وياه وداوني. ونهار العيد جايبين ليا واحد التعليقه وهذوك اللي معاه ويدير لي شي حوايج اللي هما صورهم في القلب. وداز هذاك النهار وكتصور كتصور تيضرب فيا. وفي كيقتلني مزيان من رجليا. عرفتي شنو كيقول له زرك كيخوي لي الماء في رجلي وكيقول لي يقول لي كز، فهمتي وقع عليا، فهمتي. وانا كنقول له شي حوايج مستفزة كاع، شي حوايج مستفزة وكيقول شي هضره وبتاع عليك في والديك، وكتصور شي السروال تاع الجين دوروا لك رجلك بجوج وموظفك تاعي صافي بقاو شاديني تما تا العشية. ولا داوني ديك الساعة. للاسف في يوم العيد، في يوم اظهار السرور والبهجة والفرح. ما شاء الله. ايوا عاد بالليل المهم دازت، مشى بيت بحال في حي اخر، chambre اخر اللي ماشي هو داك اللي كنعس فيه انا. داني ومع الصباح صبحوا عليا عاوتاني، مع الصباح الاخرين خرجوني عاوتاني بويتيكا، واحد البلاصة كيقولوا بويتيكا، واحد البلاصة صغيرة تكون شي مترو على شي جوج مترو، فهمتي؟ كاين مترو على شي جوج مترو ولا باردة. كي داك كيكون داير شي مخالفة كيدخلو يشدوا عليه تما، ماشي cachot هادي، ماشي cachot. هي واحد البلاصة ديال صحاب المخالفات كيجيبوهم، الا كان عنده شي cachot اللي كيطلعوا ال cachot الفوق. المهم انا خاشيني في ديك البوتيكه تما مع الصباح، تنصبحين عليا جاو شنو كاين شنو كاين شنو كاين شنو كاين، علاش تشانقت. المهم انا شديت فيه، فهمتي؟ من هذيك الطريقة جيت عندو شديت فيه. كيحشوم عليك وكذا وهادي، بحال بغيت نعنفو انا وكذا، هو ما رضاش قدام المساجين. عمر لي rapport خايب وكذا وهادي، وخرجت. خرجت وضافر انا ما عرفتش العقل ديالي كداير. واحد النهار شفتو دايز. وعرفت شي 4 ايام وانا كنجي كنعصر في ديك البلاصة اللي شفتو داز منها. قلتي نضربو شي ضربه ما يشوفنيش. قلت نضربو شي ضربه شي 4 ايام وانا كنجي كنعصر عليه تم، 4 ايام كنجي كنعصر عليه تم، ونتلاقى مع واحد الدري كيسكن في الحي عندهم. قالوا تا هو مسجون، فهمتي؟ ولا نقولها لك، قلت لي اش كدير؟ قلت لي راه على فلان كذا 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 كذا، قلت لي بغيت نعطيه. فهمتي؟ هو يمشي قالها لي. هما يهزو الطوموبيل مشاو كيقلبوا عليا، هي هذيك تيدورو، انا مريح في الدار، كنسمع ال sonnette طليت، كيبان لي هذاك الشيء اللي كنا الاخر مريح في الطوموبيل، شتو ما قلت له قال لي هو اللي لقاه. قال لي اش بيني وبينك كذا، قلت له شنو اش بيني وبينك، وبغيت نضربو ديك الساعة، وبغيت نضربو، فهمتي؟ صافي. نشوف له انا حاقد عليه وبقى مع هذاك الشيء كذا هادي، ومشاو قلت لي راه رغم ذلك ما غنتسامحش معاك، وتلاقيت انا وياه في الحبس وجا عندي وقال لي اسمح لي وكذا وهادي، داك الشيء اللي درتيه راه ما يتنساش. قلت لي راه بقى لي داك الشيء خالد في الدماغ عندي، قلت لي انا قلت لي هنا بقى صافي، قلت لي ما عندي ما ندير لك، قلت لي كنشوفك درتي لي واحد التعامل اللي هو خايب، وتخلع هو خاف. واحد جا عندي سجن وقال لي علاش كذا، وتلقيت لي برا بحال بيخلعني، قلت لي داكشي اللي درتي لي ما عمرو غيتنسى لي، قلت لي علاش عاملتيني خايب؟ قلت لي انت دورها في راسك من الناحية الانسانية، قلت لي واخا نكون انا ماشي دير لي ديك الحالة كاملة، علاش اشنو درت؟ قلت لي ما كاينش شي سبب، قلت لي انت عندك السلطة عليا انا، عذبتيني ديك الحالة كاملة بحال كيف رجليا كيولاو زرقين، قلت لي وظهري حشومه عليك، واخا نكون يهودي واخا مش نكون داير ما غديرش ليا بحال هكا، السلطة هي اللي عطاتك هادشي هذا ولا تدير ليا بحال هكا. هذه هي السي مصطفى. كنت ملي بالناس يسمحوا لي السي مصطفى، حنتعذب بزاف، حنتعديت عليهم بزاف بزاف، حق الله العظيم. ماشي كنقول هادشي وفرحان ولا كنقول هادشي مرة ما كيحس بي بهادشي غير اللي مأنبو ضميرو، اما اللي ما مأنبوش ضميرو راه هو كيدير. فهمتي؟ انا كنت ماشي في ديك الوقت اللي ما كنتش كاع مسوق، راه كنت كنعرف هادي راه خايبة وهادي زينة، ولكن كتابع هذاك الشيء باغي، عجبني داك الحال، عجبتني الفلوس، اللبس مزيان، عجبني حامش الفقر. راه داكشي باش كنت كنسولك دوك الاسئلة ديال واش كنت، فاش كنت كنسولك قبيلة على داك السؤال اللي قلت لك شحال واش كتعقل على شي واحد ديتي ليه ديالو ومني رجعتي وحليتي داك الشيء وندمتي ولا قلتي يا ريت كون عاود تلاقيت ورد ليه ديالو بقى فيه، يعني كاين هذاك الاحساس لانه oui لا ما كاينش. فعلا انت غتكون شحال غبنتي انت من واحد، شحال هذا واقع بزاف بزاف بزاف. والحمد لله. شنو الظروف دابا اللي كتعيش انت دابا يا اخي؟ دابا انا يلا خرجت، دابا خرجت غير في شهر واحد هذا اللي فات. شهر واحد اللي فات. فات شهر واحد اللي شديت في 2020. هذه ديال 3 سنين الاخرانية. هذه ديال عامين، حتى 3 سنين حيدوا لي عام. اييه. شهر واحد. دابا خرجت شهر واحد في 11. بحال ديك المدة اللي خرجت فيه، قلت لك نفس التاريخ اللي غتشد فيه، نفس التاريخ. في 2018 شديت شهر واحد في 11. و 2020 شديت شهر واحد في 11. ودابا يلاه خرجت دابا في 2022 شهر واحد في 11. والوالدة كيف؟ كيف هي عايشه معاك في الدار؟ الوالدة مسكينه يلاه طلعت دابا مشيت نعمرت واحد البراد تاع اتاي، خوت اتاي هو تم البيت عندي، وهي مسكينه هي هنا. لا اله الا الله محمد، الحمد لله صحاح قلات، ولكن الحمد لله. الله يقويها ويقويك انت ويشد العضد ديالك يا اخي. امين يا ربي. مصطفى وانا نعرف شحال من عام وانا كنتصنت ليك، عرفتي ملي كنبدا نتصنت ليك اي واحد ما نقدرش نهضر معاه، خصني نبقى ندوي معاه حتى تيقول فاصل وانا سي مصطفى اللي خصني نقول لك شنو بغيتي سي خليني كذا. والصباح نصبحوا مجمعين على البرنامج ديال البارح، مش حنا كنكونوا معروفين اللي كنتصنتوا الشباب الليل كنكونوا معروفين. غير هو سي مصطفى بغيت نسولك الله يجازيك بخير، وليت واش الحلقات كيتعاودوا باش شي خاطر كنسمع شي حلقة وكنعاود نسمعها. ومسكينه كانت الوالدة ملي كنتي كتقبض كانت كتفاسر عليك، كانت تقلب مسكينه كيفاش تجبدك من داك السجن. سي مصطفى ديما مسكينه، ديما كندوي معاها وديما معايا وديما. لا زعما فاش كانت توقع الواقعة زعما واش كان يعني كان ديما كما كنقولوا يعني متخلي عليك ما حتى شي حاجة؟ لا الوالدة مسكينه ما عمرها تخلات عليا، الوالدة ديما معايا مسكينه، ديما محنينه فينا، وهي تكفلت بينا. الوالدة اعظم ام سبحان الله العظيم، عطا لنا الله، كتعامل معنا واحد الطيبوه اللي هي زوينة، وعطاها الله حتى هي وليدات زوينين نقيين، بجوج مزوجين، بجوجهم والدين، وبجوجهم ما كيفوتوهاش، واحد هو ساكن معانا وواحد ساكن في مدينة اخرى بسهل على الله، وبجوج خدامين بخير مهرلين فيها ومهرلين الحمد لله. الحمد لله ربي داكشي كامل اللي خيبوا ليا الزنقة وداكشي عطاه ليا في الدار، القلب القرحت بالي في دارنا الحمد لله. الله ان يصلحك ان شاء الله تعالى. خاصنا غير شي خدمة وربي يسهل علينا شي حاجة اللي هي حلال ان شاء الله تعالى باذن الله ان شاء الله تعالى. وما تنساش سيد الاذكار اللي هو الاستغفار، راه ماشي سهل الاستغفار. هذا هو لانه الحمد لله اليوم راه صبيت شتي اليوم الحمد لله. راه من فضل الله سبحانه وتعالى. من فضل الله سبحانه وتعالى. شحال وانا كنطلب تمنيت تصب شتي وحق الله. اليوم الحمد لله. نهار كامل دار الله الحمد لله. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. أنا تنشكرك كثيرا صديقي على التواصل ديالك، وكنتمنى دائما نبقى مصاحب لك باش نعرف أحوالك وظروفك. مرحبا مرحبا. وانت ان شاء الله لابد ما تسمع منا افكارنا والاراء ديالنا اللي كنعطيوها للسادة المستمعين. مرحبا سي مصطفى، مرحبا. الله يبارك فيك. يعني بصدق يعني كنتمناو لك كل الفضل وكل الخير في الحياة ديالك، هذا من دون شك. يعني هذا الاخ سمعنا ليه باحساسنا حقيقة، سمعنا ليه بقلب. كنتمناو ان شاء الله تعالى تصب الشتا والمغيث سبحانه وتعالى يغيث عليك من فيض الرحمات ديالو. و قبيلة كنت ذكرت مع كل السادة المستمعين وانا كنتكلم مع صديقنا على سيد الاذكار، سيد الاذكار اللي هو الاستغفار. مستمعينا الافاضل، هذا الفضل ديالو كبير. كاين شحال من واحد يتساءل عن الرزق، والرزق من تدبير الرزاق الامين سبحانه وتعالى، منان كريم. يعني عندنا الكثير من الموانع اللي كيمكن بالاستغفار مستمعينا الافاضل ندلوها. قال تعالى: ما اصابكم من مصيبة فبما كسبت ايديكم ويعفو عن كثير. ان شاء الله غطاء هذا الامر غيكون بالاستغفار. وصل ان شاء الله لك الرزق كامل. قال تعالى: وان استغفروا ربكم ثم توبوا اليه يمتعكم متاعا حسنا الى اجل مسمى، ان يتفضل عليكم بالرزق. فتنتمنوا في هذه الحياة ديال هذا الاخ كل الفضل وكل كرم. والاستغفار فيه كل الفضل. قال تعالى: فقلت استغفروا ربكم انه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. ماشي غير رزق المال فقط، ولكن رزق الصحة اللي كنتمنى ربي سبحانه وتعالى يقويك يا أخي الكريم. ونتمنى إن شاء الله في الحياة ديال كل خير حقيقة. هذا هو اللي كنأملوه. وكنتمنى ايضا الالتفاف من حول هذا الاخ الكريم اللي هو تكلم معنا من اسفي. يعني صراحة يعني نتمنوا في الحياة ديالو كل الخير. الدعاء يغير الأقدار، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يتجاوز عنا جميعا. نسأل الله سبحانه وتعالى أنه يتجاوز عليك يا أخي. بما أنه ذكرنا الاستغفار في هذا الوقت من الليل، وفي كما قلنا سيد الأذكار، كنتمنى الله سبحانه وتعالى أن يتجاوز عنا جميعا في كل ما خطينا فيه ويلطف بنا فيما جرت به المقادر. وراه قلتيها قبيلات، يعني خير الخطائين التوابون. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتوب عنا ويرزقك ويرزقنا جميعا التواب. والإنسان كما كنقولوا يستغفر الله سبحانه وتعالى هذاك الاستغفار الخالص لوجه الله تعالى، على أساس أن لا يعود لداك الشيء اللي كان فيه. نتمنى لك في حياتك كل خير، وحنا مع جميع المستمعين في كل تواصلاتنا الليلية الساهرة.